العطاس. 18 كتاب السلام والمصافحة. 19 كتاب الاستئذان. 20 يتعلق كتبته بخطي لكنه صغير ما أستطيع أقرأه، هذا عجيب. طيب إذن نرجع إلى الصحيح. بعد السلام والمصافحة قال ادخل بسلام. الاستئذان في الباب أي نعم ما يتعلق بأحكام أهل الذمة، الأدب مع أهل الذمة، ممكن أن نضع له عنوان كتاب الأدب مع أهل الذمة. 21 آداب المجالس. 22 آداب عامة. هذه ممكن أن نلملم فيها الأبواب الكثيرة التي جمعها لنا البخاري رحمه الله، حتى بلغت هذه الأبواب أكثر من 640 بابا، ممكن أن نجمعها في 22 كتابا. فنسأل الله تبارك وتعالى لنا ولكم العلم النافع. ولأن الوقت ضيق فنرجو من الإخوة أن يسامحونا، قد يكون التعليق قليلا، ولكن لله الحمد الكتاب مشكول من جهة وعليه تعليقات من جهة، فهذا يسهل علينا كثيرا، لكن نسأل الله أن يفتح علينا وعليكم وأن يبارك في وقتنا. والله البركة من الله. قد نظن أننا نستطيع أن ننهي الكتاب فلا يبارك الله فلا نستطيع أن ننهيه، وقد نظن أننا لا نستطيع فيبارك الله فنستطيع. يقول بعض العلماء في ترجمة الإمام أبي جعفر محمد بن جرير الطبري رحمه الله، يقولون لو أن العلماء عدوا ما كتبه أبو جعفر الطبري في حياته لكان ما كتبه بالسرعة التي يتصور أنه كتب، لكان ما كتبه أكثر من عمره. كيف ذلك؟ البركة من الله عز وجل، البركة من الله تبارك وتعالى. نسأل الله جل في علاه بأسمائه الحسنى وصفاته العليا أن يرزقنا وإياكم العلم والبركة فيه، العلم والبركة فيه. وهناك آداب للقراءة مذكورة في كتاب تذكرة السامع والمتكلم لابن جماعة، يمكنكم الرجوع إليه، وآداب مع الكتاب وآداب للاستماع والقراءة. فنسأل الله جل وعلا أن يرزقنا وإياكم حسن الأدب مع الله تبارك وتعالى ومع رسوله صلى الله عليه وسلم، وحسن الأدب مع كتبه ومع كتب رسله. وأحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم هي في الحقيقة كتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا ريب. ولهذا قال جمع من أهل العلم: من كان في بيته البخاري فكأنما يشافهه رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهذا أمر عظيم ينبغي أن نتنبه له. فنبدأ على بركة الله تبارك وتعالى، وقد أجاز لنا مشايخنا هذا الكتاب بأسانيدهم إلى الإمام البخاري رحمه الله. نعم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا ولمشايخه وللمسلمين والمسلمات يا رب العالمين. قد سمعتم حفظكم الله تعالى كتاب الأدب المفرد للإمام محمد بن إسماعيل البخاري على المشايخ الفضلاء الشيخ ثناء الله خان المدني، والعلامة المحدث عبد الوكيل بن عبد الحق الهاشمي، والعلامة المحدث محمد إسرائيل الندوي السلفي حفظهم الله تعالى، بأسانيدهم إلى الإمام محمد بن إسماعيل البخاري أنه قال في كتاب الأدب المفرد: باب ما جاء في قوله تعالى: ووصينا الإنسان بوالديه حسنا.
حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة قال الوليد بن العيزار أخبرني قال أنه قال سمعت أبا عمرو الشيباني يقول حدثنا صاحب هذه الدار وأشار بيده إلى دار عبد الله رضي الله عنه أنه قال سألت النبي صلى الله عليه وسلم أي العمل أحب إلى الله عز وجل؟ قال الصلاة على وقتها. قلت ثم أي؟ قال ثم بر الوالدين. قلت ثم أي؟ قال ثم الجهاد في سبيل الله. قال حدثني بهن ولو استزدته لزادني. حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا يعلى بن عطاء عن أبيه عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه أنه قال رضا الرب في رضا الوالد وسخط الرب في سخط الوالد. باب بر الأم. حدثنا أبو عاصم عن بهز بن حكيم عن أبيه عن جده أنه قال قلت يا رسول الله من أبر؟ قال أمك. قلت من أبر؟ قال أمك. قلت من أبر؟ قال أمك. قلت من أبر؟ قال أباك ثم الأقرب فالأقرب. حدثنا سعيد بن أبي مريم قال أخبرنا محمد بن جعفر بن أبي كثير قال أخبرني زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أنه أتاه رجل فقال إني خطبت امرأة فأبت أن تنكحني وخطبها غيري فأحبت أن تنكحه فغرت عليها فقتلتها فهل لي من توبة؟ قال أمك حية؟ قال لا. قال تب إلى الله عز وجل وتقرب إليه ما استطعت. فذهبت فسألت ابن عباس لما سألته عن حياة أمه؟ فقال إني لا أعلم عملا أقرب إلى الله عز وجل من بر الوالدة. هذا فيه تقديم بر الأب على بر الأب بمنطوق الحديث. وفيه من الفوائد أن عطاء بن يسار سأله عن التعليل، وهذا مما يدل على نباهة الطالب. نعم. قال رحمه الله تعالى باب بر الأب. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا وهيب بن خالد عن ابن شبرمة قال سمعت أبا زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال قيل يا رسول الله صلى الله عليه وسلم من أبر؟ قال أمك. قال ثم من؟ قال أمك. قال ثم من؟ قال أمك. قال ثم من؟ قال أباك. حدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يحيى بن أيوب قال حدثنا أبو زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه أتى رجل نبي الله صلى الله عليه وسلم فقال ما تأمرني؟ قال بر أمك ثم عاد فقال بر أمك ثم عاد فقال بر أمك ثم عاد الرابعة فقال بر أباك. البر بالترتيب، لكن أما الطاعة فهما سواء، بل قال جمع من أهل العلم طاعة الأب مقدمة على طاعة الأم لأنه أعلم بأمور التربية منها. نعم. قال رحمه الله تعالى باب بر والديه وإن ظلما. حدثنا حجاج قال حدثنا حماد هو ابن سلمة عن سليمان التيمي عن سعيد القيسي عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أنه قال ما من مسلم له والدان مسلمان يصبح إليهما محسنا إلا فتح الله له بابين، يعني من الجنة، وإن كان واحدا فواحد، وإن أغضب أحدهما لم يرضى الله عنه حتى يرضى عنه. قيل وإن ظلماه؟ قال وإن ظلماه. قال رحمه الله تعالى باب لين الكلام لوالديه. حدثنا مسدد. ظلم الوالدين إثم عليهما، أما أنت فمأمور بالبر، فإن لم تبرا لمقابل ظلمهما فأنت المقصر مثلهما. نعم. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى باب لين الكلام لوالديه. حدثنا مسدد قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم قال حدثنا زياد بن مخراق قال حدثني طيسلة بن مياس قال كنت مع النجدات فأصبت ذنوبا لا أراها إلا من الكبائر، فذكرت ذلك لابن عمر قال ما هي؟ قلت كذا وكذا. قال ليست هذه من الكبائر، هن 9: الإشراك بالله وقتل نسمة والفرار من الزحف وقذف المحصنة وأكل الربا وأكل مال اليتيم وإلحاد في المسجد والذي يستسخر وبكاء الوالدين من العقوق. قال لابن عمر أتفرق من النار وتحب أن تدخل الجنة؟ قلت إي والله. قال أحي والداك؟ قلت عندي أمي. قال فوالله لو ألنت لها الكلام وأطعمتها الطعام لتدخلن الجنة ما اجتنبت الكبائر. قال رحمه الله. وإلحاد في المسجد المقصود به مسجد الكعبة،
إذا أطلق المسجد فالمراد به المسجد الحرام. نعم. قال رحمه الله تعالى: حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن هشام بن عروة عن أبيه: واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. قال: لا تمتنع من شيء أحباه. باب جزاء الوالدين. حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يجزي ولد والده إلا أن يجده مملوكا فيشتريه فيعتقه. حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا سعيد بن أبي بردة قال: سمعت أبي يحدث أنه شهد ابن عمر رجلا يمانيا يطوف بالبيت حمل أمه وراء ظهره يقول: إني لها بعيرها المذلل إن أذعرت ركابها لم أذعري. ثم قال: يا ابن عمر أتراني جزيتها؟ قال: لا، ولا بزفرة واحدة. ثم طاف ابن عمر فأتى المقام فصلى ركعتين ثم قال: يا ابن أبي موسى إن كل ركعتين تكفران ما أمامهما. قال رحمه الله: حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث قال حدثني خالد بن يزيد عن سعيد بن أبي هلال عن أبي حازم عن أبي مرة مولى عقيل أن أبا هريرة كان يستخلفه مروان، وكان يكون بذي الحليفة، فكانت أمه في بيت وهو في آخر. قال: فإذا أراد أن يخرج وقف على بابها فقال: السلام عليك يا أمتاه ورحمة الله وبركاته، فتقول: وعليك السلام يا بني ورحمة الله وبركاته، فيقول: رحمك الله كما ربيتني صغيرا، فتقول: رحمك الله كما بررتني كبيرا. ثم إذا أراد أن يدخل صنع مثله. هذا فيه دلالة على أن الإنسان إذا كانت الوالدة تسكن معه أقل الأحوال أنه يسلم في اليوم مرة عند الخروج ومرة عند الدخول. نعم. قال رحمه الله تعالى: حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن عطاء بن السائب عن أبيه عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه أنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم يبايعه على الهجرة وترك أبويه يبكيان، فقال صلى الله عليه وسلم: ارجع إليهما وأضحكهما كما أبكيتهما. قال رحمه الله: حدثنا عبد الرحمن بن شيبة قال أخبرني ابن أبي الفديك قال حدثني موسى عن أبي حازم أن أبا مرة مولى أم هانئ بنت أبي طالب أخبره أنه ركب مع أبي هريرة رضي الله تعالى عنه إلى أرضه بالعقيق، فإذا دخل أرضه صاح بأعلى صوته: عليك السلام ورحمة الله وبركاته يا أمتاه، تقول: وعليك السلام ورحمة الله وبركاته، يقول: رحمك الله كما ربيتني صغيرا، فتقول: يا بني وأنت فجزاك الله خيرا ورضي عنك كما بررتني كبيرا. قال موسى: كان اسم أبي هريرة عبد الله بن عمرو. هذا أحد الأقوال، والمشهور عبد الرحمن بن عمرو أو عبد الرحمن بن صخر الدوسي. نعم. قال رحمه الله تعالى: باب عقوق الوالدين. حدثنا مسدد قال حدثنا بشر بن المفضل قال حدثنا الجريري عن عبد الرحمن بن أبي بكرة عن أبيه رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر ثلاثا؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: الإشراك بالله وعقوق الوالدين. وجلس وكان متكئا: ألا وقول الزور. ما زال يكررها حتى قلت ليته سكت. قال رحمه الله: حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا جرير عن عبد الملك بن عمير عن وراد كاتب المغيرة بن شعبة أنه قال: كتب معاوية إلى المغيرة: اكتب إلي بما سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال وراد: فأملى علي وكتبت بيدي: إني سمعته ينهى عن كثرة السؤال وإضاعة المال وعن قيل وقال. ما وجه إيراد هذا الحديث في عقوق الوالدين؟ فيه دلالة على أن كثرة السؤال على الوالدين وإضاعة أموالهما والقيل والقال لهما ربما يكون من العقوق. هذا وجه إيراده. نعم. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: باب لعن الله من لعن والديه. حدثنا عمرو بن مرزوق قال أخبرنا شعبة عن القاسم بن أبي بزة عن أبي الطفيل قال: سئل علي: هل خصكم النبي صلى الله عليه وسلم بشيء لم يخص به الناس كافة؟ قال: ما خصنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بشيء لم يخص به الناس إلا ما في قراب سيفي. ثم أخرج صحيفة فإذا فيها مكتوب: لعن الله
الله من ذبح لغير الله، لعن الله من سرق منار الأرض، لعن الله من لعن والديه، لعن الله من آوى محدثا. سيأتي ما معنى لعن الله من لعن والديه، سواء بالمباشرة أو بالتسبب. نعم. قال رحمه الله تعالى: باب يبر والديه ما لم يكن معصية. حدثنا محمد بن عبد العزيز قال